ما ينكل بس بعيوني. نودلز الكوري، راح نطبخ النودلز حتى شنو؟ نجربه. هلا شباب، سوينا لكم نودلز الحار، هسه راح نجربه. نضيف البهارات مالته. طفت الكهرباء، هسه رجعنا. okay، خلي هاي البهارات، هاي شنو؟ هاي بهارات. ما ادري. okay، نجرب البهارات. هذا حكي. هاي بهاراتي، خلي اشوف اذا حار. ما خليك تديرين هاي، ما ادري انه هذا شلون راح اخليه جالس. okay. شوي، لا تخلينه هواي. باوع لونه شلون قلب. ما ينكل، حرارته مو طبيعيه. بس بعيوني عرقت. ما كنت من هذا الفلفل الأحمر الفول. مستحيل في المناخ. أنا لهنا. هلا. عربنا. أنا حلقي ورا شفتي. شباب، خلونا like، لا تنسون المتابعة وال like حتى نسوي تحديات بعد، وما انصح به. bye.